enregistré. Bonsoir la famille, bonsoir les amis. الوغ اليوم غادي نصاوبوا شي حاجه اللي كتعجبنا بزاف، كتعجب الاغلبيه ديال الناس اللي كنحماقوا عليها، ولكن كنقولوا ديما راها غاليه وبصح في لي ريستورون ساكوت شير، وهذاك الثمن ديالها كيخلينا كيسحب لينا واش راه صعيبه علينا نديروها، راه شي حاجه اللي ما يمكنش اي واحد ياكلها. الوغ كو نو، كلنا عندنا الحق ناكلو داكشي اللي كنبغيو ونديرو داكشي اللي كنبغيو. السوشي هي ماكله اللي كتعجبنا بزاف واللي هي سهله وممكن نصاوبوها فريمون في واحد الوقت قصير وبمكونات سهله، وممكن نلقاوها اللي ما كتكلفناش بزاف ديال الفلوس مقارنه مع داك الثمن باش كتباع. الوغ باش نصاوبو لي سوشي ديالنا كنحتاجو لو ري. نورمالمون كاين لو ري سوشي، الا كان متوفر عندكم حسن، ولا ما كانش متوفر لو ري بلون العادي الروز اللي كيكون فيه شويه ديال النشا بزاف وداكشي مزيان كيصلح و سا مارش تري بيان. الطريقه هي اننا كناخذوا الروز ديالنا كنسلقوه مزيان، كيكون القياس تاع الماء مغطي الروز غير شويه ماشي بزاف، قبل منها كنكونوا غسلناه حتى ل3 فوا وحيدنا منه النشا ديالو. من بعد فاش كيتسلق كنخليوه يرتاح واحد شويه، وكنكونوا موجدين على جنب ان بول فيه الخل 2 معالق كبار، الا كاين لو فينيغر دو ري مزيان، ولا ما كاينش لو فينيغر بلون بو فير لافير. كنديروا معاه 2 معالق ديال السكر سنيده ونملحو، كنخلطوه مزيان حتى كيذوب هذيك الملحه والسكر في الخل، وكنزيدو على لو ري افيك اون سباتول، حنا كنحركو حتى كيدخل فيه كامل مزيان. تاني حاجه غندوزو دابا المكونات اللي كنعمرو بهم لا فارس. وبالنسبه لافارس كنقدروا نديروا اي حاجه متوفره عندنا حنايا، اللي بيان سور كتغاردي لنا هذاك لوغو ولا كتمشي في لوغو اللي كيعجبنا حنايا. بالنسبه لي انا دابا غنستخدم سوريمي، غنستخدم صومون فومي. بالنسبه للسوريمي راه كاين في بزاف ديال لي غروند سورفاس بارتو. صومون فومي تيكون في لي غروند سورفاس حتى هو ممكن تلقاوه، ممكن بيان سور ما تخدموش به، ولكن ما غاليش بزاف، ممكن تاخذوا غير واحد الباكيت تاع 100 غرام ولا راه غيدير لكم اون تري غروند كونتيتي، تقدروا تخدموا به 2 مرات ولا اكثر. غنديروا الطون ساهل حالو، والخيار كونكومبر، l'avocat et جبن بيض. Les restaurants اغلبيه ils disent qu'ils travaillent avec du Philadelphia، donc je pense هي اللي كيخدموا بها، مي الا ما لقيناهاش اي نوع ديال الجبن بيض ممكن يخدم ويقضي الغرض. اهم حاجه بيان سور هي النوري، لي فوي دو نوري اللي هما عباره على طحالب. الطحالب هادو النوري كيتباعوا في لي غروند سورفاس اللي فيهم لي برودوي ازياتيك، الجهه فين كتلقاو لا صوص صوجا، فين كتلقاو الصوص ترياكي، فين كتلقاو لا فيرميسيل تو، غادي تقدروا تلقاو فيها النوري. جو بونس في المغرب غادي يكون في كارفور، ممكن يكون حتى في اتاكادا ولا في مرجان، مي بون كارفور جو بونس كو سي سور غيكون، حيت عندهم بزاف ديال لي برودوي كون تروف با بارتو. وممكن تلقاوهم في لي ماغازان ازياتيك، لي ماغازان كي فوند لي برودوي ازياتيك، كاينين في كازا في الرباط ايتو، كاينين بزاف، دونك ممكن تلقاوهم. بالنسبه للتين ديال السوشي في لي ريستو كيخدموا بالبيض ديال الحوت وداكشي، بالزنجلان حتى هو. انا هنا ما لقيتش الزنجلان، دونك عندي لي غرين دو شيا في الدار غادي نخدم بهم، هما اللي غندير. كنحتاجو زلافه ديال الماء باش غادي نبقاو نفسكو يدينا ملي نكونو كنصاوبو. الوغ دابا غادي نبداو. دونك باش غادي نبداو، اولا غادي ناخدو اللوري ديالتنا، غادي نحطوها في البلاصه فين غنخدمو. نورمالمون تيكونوا واحد كوم دي بيتي تابي بامبو كي بيرميت دو رولي بلو فاسيلمون. انا ما كاينش عندي ومازال ما عرفتش الصراحه منين ناخدو، دونك كندير غير اون بلاستيك باش تعاوني ندفع شويه، وكنخدم بايديا كنزير وكنحكمو بوحدي. الوغ اول حاجه كديروها كنفزكو يدينا في الماء، وكناخدو لو ري ديالنا هو الاول، كنجيو كناخدو وكنبداو كنقادو فوق لا فوي ديالنا، كنصايبوه بحال هكا. شاك فوا كنديرو شويه ديال الماء، ومن بعد كنهزو لو ري وكنزيدو. ما غاديش نعمرو الورقه كامله، غنخليو ان بوتيت اسباس اللي غادي يسد لينا
السوشي ديالنا مزيان. دونك نبداو هكا، كنديرو ما نديروش كتير باش ما يجيش فيه داك الرز معجل داخليتو، يجي القياس لانه غادي يترول على راسو. دونك غنعمرو حتى لهاد الحد. باغ اكزومبل غندير بحال هكا و غندير هكا، غادي نصايبو مزيان. من بعد كنجي كناخد اي حاجه اللي بغيت نديرها في السوشي ديالي، كنحطها بحال هكذا من هاد الجهه شويه قريبه للجهه اللي فيها الرز. كناخد اكزامبل هذا غندير فيه لي سوريمي، نجيب لو كوتو ديالي نقص منها باش تجي في القياس. نقدر ندير معاهم باغ اكزامبل لافوكا، ندير معاهم لي كونكومبر. جو بريفير بلوس افيك لي سوريمي، جو لي زيم با ترو افيك لافوكا، بتقدروا ديروا اللي حسيتو به نتوما سا فوز ارونج بلوس. ونقدر ندير معاهم ان بو دو تون، نقدر ندير غير جوج حاجات ولا ندير كتر، ça dépend de ma volonté de اشنو بغيت ناكل انا. سورتو انك انت كتصايب لراسك داكشي اللي بغيتي، دونك كدير داكشي اللي بغيتي اكزاكتومون، ماشي شي حاجه اللي مفروضه عليك. بحال هكا كنجيو و كنبداو ندورو دروليو، وحنا فريمون كنجمعو مزيان حتى كننزلوها بحال هكا، وكنجمعو هكا بيدينا كوم سا، كنجمعوه وكنلويوه، وحنا كنجمعوه مزيان صافي. باغ لا سويت كيلصق بوحديتو، اون فوا كتحط الورقه على الورقه كتكون لصقات. دابا هذا هو لو غولو ديالنا. من بعد فاش غادي نكملو كلشي لي غولو غادي نبداو ديكوباج ديالهم. الوغ دابا غندوزو للشكل الثاني ديال لي سوشي، ومن بعد كما قلت لكم لي فارس كتقدر تبقى تنوع، دير حاجه مع حاجه، حاجه مع حاجه، حتى كتخرج لا كونتيتي اللي بغيتي. الوغ الطريقه الثانيه هي غادي ناخدو الورقه ديال النوري، اذا كانت هكا عريضه غنقسموها سور دو، غندير لها بحال هكا، نحتاجو غير نص ورقه. ومن بعد غادي نقطعوها، ممكن تقطعها غير بيدك، راه كتقطع فريمون فاسيلمون، مي با دو تو كومبليكي ا جيري، ماشي مشكل. واخا ما تجيش مساويه بزاف من الجنب سا بوز با دو بروبليم. كنعاودو نفس العمليه ديال كنديرو الماء في يدينا، وكنجيو ناخدو لو ري ديالنا وكنسرحوه على هاد الورقه. هنا غنسرحو على الورقه كامله، حيت ديجا خدمنا غير بنص ورقه، وغادي نحتاجو انه الرز يغطي الورقه كامله. الوغ غادي ندير هكا، نعاود ندير الماء في يديا باش الرز ما يلصقش ليا في يدي، ونصايبو بشويه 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 بحال هكا، تكون الورقه كلها مغلفه. فوالا هكا بحال هكذا غادي نديروه مزيان. و ابخي ملي غادي نكملو غادي نصايبوه، غادي نديرو واحد الحاجه، هي اننا غنحطو من التحت لافوي بحال هكا، وغادي نقلبوها بشويه. جينيرالمون نو فوز انكيتي با، راه ما غاديش يطيح منها الرز لانه لاصق مزيان، ولكن كمان كنقلبوها غير بشويه. دابا هنا كنديرو لا فارس اللي بغينا. هنا باغ اكزومبل انا غادي ندير دو سومون فيمي اللي مقطعه هكذا طويل، كيتقطع شويه ولكن ماشي مشكله، غنحطو على الطول، غادي نحطوه
غناخد واحد شويه. فوالا غندير معاه لافوكا، نحطها فوق منو بحال هكا، ناخد encore un petit morceau و غندير معاه le fromage blanc. J'aime bien les trois là ensemble. ما عنديش بوش دوي دونك كنخدم un sachet. Le coin du sachet ça peut vraiment faire l'affaire. كما قلت في الاول ديال لا فيديو، حتى شي حاجه ما يمكن ليها تمنعنا اننا ناكلو داكشي اللي بغينا، ني لي زانغريديون ني لو ماتيريال. نقدروا نخدموا بداكشي اللي عندنا ونصاوبوا دو بون شوز كون. الوغ كندير لو فروماج ديالي فوق من l'avocat au saumon comme ça. Voilà, après je le dépose et je commence encore la même opération. غنبفع هاد لي زانغريديون ديالي شويه يقربوا هنايا و غادي نلويهم exactement de la même manière. غنهز comme ça و غادا نجمع لو رولو ديالي كوم سا تري بيان. ما تخافوش، ما غاديش يتهرس، ما غاديش يطيح. ومن بعد كنهزو كنحطوه يرتاح واحد شويه قبل ما نقطعو. بيان سور دابا باغ اكزومبل هذا il faudra le décorer من برا. غاديه ندير عليه مي غرين دو كاريتي دو شيا كوم سا. Je peux mettre un peu généreusement. Les graines d'échelle sont très importantes pour le corps, pour la digestion, pour pas mal de choses. Donc, je peux mettre tant que je veux, ça va. Et voilà. غادي نحطوها دابا de côté وغادي نرجعو باش نكملو.
وما فيهمش بزاف ديال التماره، ما فيهمش بزاف ديال المكونات، وما فيهمش بزاف ديال الوقت، وتبارك الله كيخرجوا بزاف فريمون بشويه ديال المكونات. يعني فاش غتصاوبهم في الدار غادي تحسي بصح بالفرق ما بين داكشي اللي كتشري وداكشي اللي كتصايبي، حيت كيخرجوا بزاف ويمكن لك ديري انت اللي بغيتي انت وتاوتو كلشي داكشي اللي كاين عندك. الوغ ها هما معنا. عندنا هادو فرايد وهادو كرو. بالنسبه للفرايد بنفس الطريقه العاديه ديال القليان، فورس البيض و لا شابلور او لا لي كورن فليكس كما استعملت في لي سوشي بيتزا. عملت فيهم لي كورن فليكس سي بلو كروكون الى بغيتو. دونك كما قلنا بالنسبه للفرايد نفس الطريقه العاديه ديال القليان، كنديروا الفرص البيض و لا شابلور او لا كورن فليكس كما استعملت في لي سوشي بيتزا. الكورن فليكس سي بلو كروكون كيجيو زوينين حتى هما. بالنسبه للبيض اللي كندير فيه ديما شويه ديال لاصوص صوجا، سا دون ان بون غو وكتحيد السفوريه. دونك فوالا سي تو. هكذا شويه فريمون حتى ما نقلب بزاف من لو ريستورون. عندنا ان بون بلا بور اون فامي فريمون زوين سوفيزون. اي دابا جو فو ودابا غنقول لكم بونسوار بون ابيتي، وديما ما تخليو حتى شي حاجه تحبسكم ديروا داكشي اللي كتبغيو.